السلام البنات، كي دايرة؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم جيت غادي نشارك معكم الطريقة ديال الدنجال معمر، كتجي خطيرة وزوينه. المهم غادي تشدي واحد البصيله، بصله وحده وفلفله وحده، غادي تشحريهم مع شوية د الابزار، شوية د الملحة وشوية قطرة ديال الزيت باش ما يجيكمش ميدم، حيت حنا ما بغيناش نديرو كاع ليدام في الدنجال. غادي بغيناش يكون بحال الطريقة اللي مقلي وعاد كتهزيه تتعمري، هذه ناشف. من بعد تشدي واحد الدنجاله وغادي تغسليها وتقطعيها دواور، وغادي تشديها ديري عليها صوص ديال طوماط، اي صوص عندك في الدار غادي ديري. المهم انا درت عليها sauce tomate سوليس هو اللي درتو. صافي. وغادي تشدي داك الفلفله والبصله اللي شحرتي وغادي تحطيها فوق منه كاملين تعمري، ومن بعد غادي تزيدي عليه شوية ديال، من بعد غادي تزيدي عليه شوية ديال الطون وشوية ديال الفرماج وتقدميه بالصحة والراحة. عرفتي كيجي روعه، كيجي زوينة البنات. اللي ما كتاكلش الدنجال مقلي اولا زعلوك بهاد الطريقة غادي تاكلوا، كيجي زوين. جربوها البنات وردوا عليا. البنات ما تنساونيش من البصيمه ومن les commentaires زوينين، وبالصحه والراحة. قدميه بالصحة والراحة، راه كيجي خطير، كيجي زوين، غادي يعجبكم 100%، غيعجبكم. يلا بسلامه وتهلاو في روسكم وكملوا la vidéo حتى الاخر.